بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسنت وأجملت يا شيخ، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. الله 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 ما شاء الله. فمن تبعني فإنه مني. الله سبحان الله. ومن عصاني فإنك غفور رحيم. الله ما شاء الله. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. فمن تبعني فإنه مني. اللهم زد فزد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ربنا الله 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 ما شاء الله. ربنا يا الله.